تقدر تقول ده واحد من الحلول العملية جدا للرادارات اللي عندها مشاكل مع التضاريس والنقاط العمياء بتكاليف منخفضة، وهو ده منطاد الصيني الجي واي 400 اللي يعتبر واحدة من أنظمة التحذير بعيدة المدى اللي ممكن يتم نشرها بأعداد كبيرة على مسافات كبيرة وارتفاعات مختلفة، فبالتالي تشتغل كأنظمة تحذير بعيدة للأنظمة الصاروخية الدفاعية. فتقدر تقول إن دي ممكن تتكامل مع منظومات الرادار الأرضية وكذلك طيارات الإنذار المبكر عشان تعمل دايرة كاملة مغلقة من الأمان وبالتالي مراقبتها طول الوقت. بس يا ترى هل حاجة صغيرة زي طيارات المسيرة الاف في في أو غيرها ممكن تمثل عائق بالنسبة لها؟ وفي نفس الوقت ده منطاد جسم طائر حربي صغير يقدر يحيدها، بس طبعا ده هيعمل برضو إنذار ويوضح إن فيه هجوم أو مشكلة في الجو.